السلام عليكم، مرحبا بكم عندي ومرحبا بيا عندكم. والله ينجيكم وينجينا من شر البشر. حلقة خاصة مع الفقيه ديالنا طبيعة الحال، نديروا عليه الشوشره. الفقيه دابا نقول لكم شرشبيل ديالنا صافي. يلا بلا ما تنساو، بلا ما نقول لكم، يلا الفيديو الاول. خوتي المغاربه، ما عندي ما مسكين. نخبي عليكم، وربي ما كيبغيش الظلم. بغيتو تعرفوا كل شيء، live عاجل، انا وشيماء دابا كل شيء دخل عندي ال live. وشوف على مسخوط، وهذا راه تعرف يخدم باش نتوما تبقاو يبكي عليكم في الاول، باش تدخلوا في ال live، باش تصيفطوا له الاخر ويستناو القيسار عنده مع وحده اخرى. زعما ولا برافو ليك. واش الشبيل، والله يعطيك مصيبة. وهادشي اللي غنقول لك اخاي ديالي، دخلوا معاك في ال live حنا باش تحمق لنا راسنا. انت شوفوا هذا الفيديو. مستقبل الجولة بقات 50 ثانية. والله حرام. شتي شي علاش تيبكي تيقول لكم دخلوا في ال live؟ ها هو باش يشوف السبوعه. انا بغيت لك واحد السبعة السبوعه يدخلوا معاك للدار ويشدوا عليك الباب، يكونوا جيعانين. لا حول ولا قوة الا بالله. يا ربي يا ربي يا ربي. والله لا زعما اش غنقول لك، راك كنت بدا نضحك مع الفقيه ديالنا. يا الفقيه زعما يا سلام. على كل حال شوف واحد في فيديو اخر. هذيك بريكه اللي كاينه وراك اش كديري بها؟ ايوا يلا يلا. لا حول ولا قوة الا كنت بالله. كنبخر والله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله ما تشوف انت ديك البريكه اللي محطوطة تما، هو حاط عينو على كل شيء وعارف كل شيء وعارف مع من تيهضر وعندهم ولا ما عندهمش، يعطيه ولا ما يعطيهمش. يعني فقيه بمعنى الكلمة. والله علاش درنا له الشرشابيل؟ فقيه بمعنى الكلمة. ايوا، شوفي ديك البريكه ديالك قالت له الجاوي الجاوي يا صلابة، هز عينيك تشوف الزين. هاي هاي هاي. شوفوا هاد القهوة. حنا الناس ديال وهي الطاليان، ديال الطاليان، بالصحة والراحة. شي بلاد من غير هاد البلاد. بالصحة والراحة. هما الناس اللي مولفين هاد الكابوتشينو وهاد الكرواسون مزيانه وهاد الفطور بهاد الطريقة هادي وهاد القهوة في المستوى العالي. الله يا ودي، وجات معاك انت تفطر ها الليل كامل وانت في ال live مدخل الملايين صحاحين، وانت اللي جا معاك الفطور الحبيب ديالي. الله يا ودي، هي بقات في الطاليان راه ولا في اوروبا ولا في المغرب، بقات في المال وبقات في الجيب عامر الحبيب. واخا الشرشبيل حاول علينا شوية. حاول على خوتك شوية، الله يهديك الله يهديك. بزاف على هادشي بزاف اصاحبي. حاول علينا الله يحفظك. واش كتشرب طاسه؟ كضرب طاسه؟ لا لا. طاسة، شوف. شتي؟ يا ربي، هاي. لا حول ولا فضحتينا الله يفضحك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله العظيم الا جبد له القرعة ملي قال له هي هي، قال له فضحتيني يا صاحبي. زعما اش غنقول لك، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقيه شرشبيل زعما والله إلا لا خطير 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 جدا جدا. حنا بغينا نضحكوا صاحبي. يلا سير شوفوا هذا عطيني مالو. عواق، وهي كانت طلعت راجل، مرات كتطلع لعندك دبرت الراجل، ودابا راجعه كترجع كتبقى تنصب على الناس هنايا. اقسم بالله دخل فيديو الاخراني، هادي نصابه، انا هادي نصابه كنقولها لك الفقيه حدي معاها، ما تبقاش الضغط طلع من والو صاحبي. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. كانت déjà طلعت ودبرت شي واحد وهو ما بغاتوش، ودابا طلعت عاوتاني. لا حول ولا قوة إلا بالله. شوف هاد البركة اللي تطلع هاد الشرشبيل. والله العظيم إلا زعما اش غنقول لك، شي ألوان وما نعرف، ما نعرف. والله العظيم خلق الله ما يشاء. يعطيك مصيبة مزوقة بالأحمر، يطلقك الأحمر يشدك الكحل، يطلقك الكحل يشدك الأبيض، يطلقك الكحل يشدك الأزرق، كاع جميع الألوان يضربوك بها ويدخلوا واحد 7 السبوعة مع دوك الألوان، وأنت يلا ها انت وياهم. يلا شوفوك شنو غادي دير. بسم الله. غادي غينعس. السلام عليكم ورحمة الله. الاغلبية ديال الناس كينعسوا هاد النعسه. شكرا على على النصيحة، الكرش. شكرا. بحال الدحش. ويعطيك مصيبة. شنو قلت لك؟ يعطيك مصيبة. ونعس انت اخويا، تتورينا حنا كيفاش نعسوا. نعس انت اللي مدخل الملايين الحبيب، نعس انت اللي مدخل ليا الملايين. علاش تورينا حنا كيفاش نعسوا؟ ولكن ما نعسنا نعسنا، الا كان فيك النعاس غتنعس غتنعس. انت مدخل الملايين، الله مكمل ال live محيد ليا الطاقية وغادي في الكاما، او كيفاش تنعسوا؟ وراك انت اللي طالب ال live، خصك تنعس مرتاح كيما نعستي هو هذاك. اش غنقول لك، اش غنقول لك اخاي الفقيه، ومصيبه انا ما كاين غير العصير والله، اللي بغانا يلقانا. شوفوا هادي قال لك الحمر. سالينا. ولكن انا ما باغيش نتزوج. وشنو بغيتي؟ بغيت نتصاحب. بغيتي تصاحبي؟ Parce que انا déjà مجوجه ومطلقه. والمشكلة قلت له انا ما بغيتش نتزوج، انا بغيت نتصاحب، وهو تيقيد بغات تصاحب. انا غادي يطلع شي واحد باش يقلبوا ليها على هذا الصاحب اللي غتصاحب معاه. وشوف اخر الزمن تبارك الله على شرشابين الفقيه ديالنا، يدبر لك بالنهار بالساعة بالشهر ديما اللي بغيتو. المهم ما تنساوش ليه الاسد، صافي ما تنساوش ليه الاسد. لا حول، يعطيك مصيبة. لا والله العظيم لا حول ولا قوة الا بالله. شوفوا هذا. ناري ناري ناري. شوف ايش اش عندك؟ ها اللون ديالو اش عندك؟ عوار. لا حول ولا قوة الا بالله، لا اله الا الله. ملي عمل لي lunettes comme ça. قال له راه شراب، قال له افتح عينيك، قال له الفقيه، قال له هذا راه مناض داير هكا. يا زعما والله العظيم على ماركة تطلع زعما. يا سلام يا سلام والله العظيم الى حبيب الجماهير، حبيب الجماهير، حبيب الجماهير. نشوفوا هذه عاوتاني. انت باقا عزبه؟ باقا عزبه، عمري تزوجت. عمرك ما تزوجتي؟ لا. الحمد لله. وانت دابا ما تابعه ما متبوعه؟ والله الا مسخوط هذا. كيفاش؟ مسخوط مسخوط والله الا مسخوط. قال لها باقية عزبه، مزوجه؟ لا عمري ما تزوجت. ويقول لها الحمد لله، فهمتي؟ عجبو الحال. طلبت فيها هاد الحلقة، الطلبة فيهم الثقة بالله. والفقهاء كي دايرين راك شوف شنو وقع الدركان، قال لا غير هذا. ديال الفقيه ديال قال لها الحمد لله. هضر مع الفقيه نتايا. شوفوا هادي. قلت جوني خصني نسمع جوني، خصني نسمع دوشوني وزيدكم هادي عاوتاني القرض. العالم الله شحال ساوي هاد القرض وهذا شي كتيدير ملي يشوف السبوعه والقروده وشي حاجة فيها الفلوس، هذاك هو النشاط عنده. راه هو غير تيدير شوية ديال التطاغي، تبدا الحصة ديال الفلوس، يبدا مع بنادم المشاركات والمسائل والفلوس داخله ودايره تبارك الله ما شاء الله. الله يزيدك الله يزيدك. المهم انت راك دبرتي على الجمهور ديالك وداك الشيء. كاين الناس اللي تعجبهم هذا الشيء وتتفرج فيه عادي، فهمتي؟ المهم بالصحة والراحة. ها القرود نزيدو حتى حنا قرد اخر. مصيبة هذه والله لا مصيبة. مطيبه اللحم. باش اللحم بخيزو بطاطا. غادي فيها خيزو. قول لي واش من وراء ما درتو العرس مشيتو؟ لا والله لا والله لا حشومه. قال لها خيزو. وشوفوا دابا دخلنا عليك بالله واش حنا تنظلموا. وشوفوا دابا واش نظلموا. دابا دخلنا عليكم بالله دابا هذه اسئلة غادي تسال ليها وتحرج بنادم وداك الشيء. هذا لا الفقيه اللي غيزوجك. وتشوف هذا الزواج كي غادي يخرج. اقسم لك واش نتوما حقين ولا والله ما تصدق لك شي زواجه من هنا. راه واحد يتلاقى مع وحده واحد السويعه الباكانه وجمعوا طويل صافي تيلاقيو. والله العظيم زعما اش غنقول لك، والله يعطيك مصيبة. شنو قلت لك؟ مصيبة مزوقه، فهمتي؟ ولا شي صاروخ يطلعك للقمر ويركب معاك واحد 6 سبوعه بينك وبينهم في القمر. والله العظيم المصيبة كان غير العصير والله الصراحة تقال تيطلع لي الدم. ولكن ما تخافوش، ما تتعصبش دغيا. يلا وحده اخرى. بنت بالحق ماشي بنيت. واش انا فايت لي؟ واش قضيتي الغرض ولا مازال؟ قضى مقضي. ايوا دخلنا عليكم بالله. والله العظيم مسكينه وتا هي مع العربية ملوطه في التاريخ كملتها في شكال اللي ليها. الفقيه يا الفقيه، اش غنقول لك يا الفقيه، يا الفقيه ديال الفقهاء الشرشبي ديالنا، هذا راه حبيب الجماهير ولا والله الا حبيب الجماهير بالله. يلا نمشيو لفيديو اخر. لا حول ولا قوة الا بالله. نشوفوا هذا. طالع وتتقول لهم بغيت الفيلا، ها الفيلا، ها الفيلا 3 طبقات. ما عجبتنيش. ودابا نجيب لك، سمعي، ودابا نجيب لك قصر، بغيتي قصر؟ اللي بغيت هذه ماشي فيلا قالت الفقيه، انا كاين فيلا اخرى اللي في. ما عجبتنيش. حتى هي خطر عليه، قالت له ماشي هذه هي الفيلا اللي باغية انايا، فهمتي؟ انا باغي واحد ديك الفيلا اللي عند كريستيانو رونالدو، لا فهمتي؟ هاد الفيلا اللي عندك تقول لي ال troisième ماشي هي هذيك. تبارك الله عليك اكاجون، تبارك الله عليك. والفقيه ساكت، هو تيستنى غير شي سبع يجي ولا مالهم يدبروا راسهم. والله الا برافو عليك الفقيه. والله العظيم شنو نقول لكم، هذا الفقيه والله الا خطر والله، سير على الله. واو سبع خور شاف السبع، لا حول ولا قوة الا بالله. ها هو السبع، شوف شوف ها الفقيه اللي تنستناو باراكتو، ها هو طلع الطبلة بلغتو ولا بلا بلغه كاع. ملي يجي السبع الصلاة عندنا، ملي يحضر الماء بلا ما تحتاج التيمم. لا حول ولا قوة الا بالله. ويعطيك مصيبة مزوقه زرقاء حمراء خضراء، تبقى تخربق معاهم تما، وكما قلت لك واحد جوج سبوعه ولا ثلاثة يدخلوا معاك تما باش يوروك مزيان. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. على كل حال خوتي نبغيكم نموت عليكم، والله ما سخيت بكم. انتهت الحلقة، وان شاء الله جديد اخر ان شاء الله. وما تبخلوش علينا بواحد اللايك والاشتراك في القناة. نبغيكم نموت عليكم ديما ديما. سعيد الشوشره، جميع انحاء المغرب، نبغيكم نموت عليكم. تشاو.